السلام عليكم البنات، كي راكم؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم حتى خير باذن الله تعالى. كي راكم البنات؟ كي راكم العزاز؟ راكم غاية؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله، الحمد لله البنات. Voilà البنات، جيتكم اليوم باش غادي نهضر معاكم. درت معاكم ندير معاكم la vidéo هذه بالخف parce que غير بغيت نهضر مع خواتاتي هكا نشوف في قهوتي وقلت يلاه فاطمة هضري مع خواتاتك. عسى زعما شوفوا، انا من طبعي الشيرات، من طبعي ما نحبش الانسان يدخل روحه في صوالح اللي بعد عليه. ما نحبش الانسان ça veut dire يجبد انسان. ما نحبش الانسان اللي زعما هكا يدخل روحه في زعما صوالح. شوفوا خوتي خواتاتي، الله يهدينا، غادي نقولها لكم زعما بالعامية، الله يهدينا. وربي ربي ربي كاتب لك هذيك الحاجة توصليها ولا ما توصليهاش. الله سبحانه وتعالى كاتب لك هذيك الحاجة توصليها ولا ما توصليهاش. بلا ما نشوفوا، بلا ما نخربوا في الناس، بلا ما نفتزوا الناس، بلا ما نزحفوا الناس، بلا شوفي ربي يعطيك كون يحب منا كيما قال لك منا على نص ساعة على ساعة. ربي يحب يعطيك، يجيب لك قسامك، يجيبه لك. انت كاع ما تكونيش متوقعه، ما تكونيش متوقعه نهائيا هذاك النهار شا غادي يجيبه لك ربي. بصح مادام انتيا شاده في الله وشاده في حكم الله وشاده في قدر الله، غادي ربي ينعمك. ما تعرفيش كاع من غادي تجيك النعمة. سبحان الله سبحانه. شوفوا الرحمة تاع ربي قداش كبيرة، شوفوا الرحمة تاع ربي كيفاش كبيرة. وحنا ناكلو في بعضانا، وحنا نقيسو الظلم على بعضانا. فهمتوا خوتي خواتاتي؟ ما تخلوش الدنيا تغركم. والله العظيم لا حبيت زعما ندير معكم هاد la vidéo من قلبي، والله العظيم ماشي ما حبيت، parce que شنو غادي نقول لكم، انا هكا je suis comme ça، نبغي زعما de nature je suis spontanée، نبغي الناس، نبغي سبحان الله انا هكا ربي خلقني هاك. وكاين ناس بزاف يقولوا لي فاطمة علاش راكي، علاش انت غير تمدي للناس، غير تعطي غير للناس الحب تاعك، خلي شوية. نقول لهم لا، انا كيما هاك ملي كنت انا يا شابهه امها الله يرحمها، انا امها الله يرحمها انا شابهتها. انا عندي اختي الله يرحمها توفات ماشي كيما انا، elle était pas comme moi، c'est-à-dire كانت هي عندها caractère تاعها من غير caractère تاعي انا. فهمتوني الشيرات؟ على قلت لكم كاين خوت في الدار وكل واحد وراكم فاهمين، كل واحد والمكانة تاعه، وكل واحد و les qualités تاعه، وكل واحد les défauts تاعه. سبحان الله هما جايين من كرش وحده، بصح كل واحد فيه ميزة. فهمتوني؟ ربي خلق فيه هذيك الميزة. فهمتوني الشيرات؟ ولو هكا نبقى كيما حتى نموت، حتى نتوفى نبقى هكا بهذه العقلية تاعي. نبغي الناس، ما نبغيش عليهم الظلم. نشوف واحد حقر انسان كون يا ربي نغدا عنده نقول له ربي زعما كيما نقولوا تقل موازينك شوية. زعما هكا انا براني برا ونشوفه زعما نبغي نعطيه واحد، فهمتوني، واحد النصيحة من عند ربي. ربي سبحانه هكا خلق فيه هاد الميزات هادي هما. الحمد لله، حكمه من عند الله ورضا من عند الله، رضا هذه رضا من عند الله. شنو بغيت نقول لكم الشيرات، هذه درت معكم هاد la petite vidéo باش نقول لكم خوتي خواتاتي، نتوما راكم بنات بلاد وحده، بنات بلاد وحده. حاولوا باش كل وحده تخلي روحها في مكانه تاعها، وكل وحده تعطي روحها كما نقولوا. نتيا راكي كبيرة وهو الكبير الله، كبير الله، ما عندناش كبير من غير الله. فهمتوني؟ الله سبحانه هو اللي خلقنا، هو الله هو الكبير. بصح خلي ديك المكانة تاعك عزيزه، والناس الاخرين تاني خلوا المكانة تاعهم عزيزه، وبركانا من هاد الهضرة وهاد الافتزاز وهاد لا، القناة تاعك الا حبت تطلع غير غادي تطلع بلا افتزاز، بلا حتى حاجة. فهمتي اختي؟ انا بغيت ندير هاد la vidéo باش نطمن البنات، نقول لهم هذا ربي سبحانه. Avant كنتي عايشه بلا يوتيوب، كنتي عايشه بلا avant، قبل ما نديروا اليوتيوب كنا عايشين، رانا حتى لدوك رانا عايشين باراده الله سبحانه، باراده الله. فهمتوني خوتي؟ ولا دخلت هذيك كيما قال لك هذاك النصيب من عند اليوتيوب، مرحبا به، مرحبا. انا قلتها لكم، الا دخلت هذيك كل ما تدخل هذاك النصيب يدخل، مرحبا به، راه قاعد في بلاصته حتى يروح لمواليه. فهمتوني الشيرات؟ voilà، mais ما نبقوش هكا واحد ياكل الاخر واحد، لا، حنا à la fin de compte ما نعرفوش رواحنا. حنا اليوم ما راناش عارفين، اليوم رانا معاكم، غدوه ما يقول لك لا اله الا الله. سبحان الله، الانسان راه مسكين معاك، غدوه يقول لك. وهذا الوباء ان شاء الله ربي يرفع علينا. شتو شحصد هاد الوفاة، شتو شده دا ناس وناس وناس وناس، ها كانوا معنا ناس وهذا العام ما راهوش معانا، سبحان الله. وهذا اليوتيوب هذا شا غادي نقول لكم، حنا هذا اليوتيوب عرفنا فيه القباح وعرفنا فيه الملاح وعرفنا فيه الناس الزينين، والحمد لله on regrette pas de les connaître. انا بروحي نقولها لكم، الناس الزينة اللي عرفتها في هذا اليوتيوب عمري ما نندم اللي عرفتها. فهمتوني الشيرات؟ voilà، اليوتيوب هذا عنده كيما قال لك عنده ال négatif وعنده ال positif. وهاد la chaîne اللي كي دايرتها نتيا لازم انتي تخدمي عليها، لازم انتي ما تنتظريش الناس، الناس عمرهم ما غادي. حنايا فينا هذيك العاده، فينا نبغوا زعما نقولوا زعما كون تجي وحده تعاوننا نقولوا مرحبا بك، نوضوا حنا نعاونوا الناس، يقولوا لنا مرحبا بكم. بصح لازم انتي تعاوني تاني روحك، انتي تاني تخدمي على قناتك. فهمتوني؟ يعني الانسان يخدم على باش يغدى، الناس قاع تعاون، الناس راهي في الخفاء وتعاون. فهمتوا الشيرات؟ الناس راهم في الخفاء ويعاونوا، ما عادش تدخل عند ديك la chaîne بصح يتعاون فيها غير من بعد. فهمتوا الشيرات؟ واللي كتبه لك ربي، شوفوا الشيرات، اللي كتبه لنا ربي نلحقوه، اللي كتبه لنا ربي نلحقوه. هذه ما كانش زعما عاوناتك هذيك عطاتك 100 abonnés ولا 200 abonnés ولا كاع 500 abonnés، 600 abonnés، وكيما يشوفوكش الغاشي، الناس la communauté اللي قلها تدخل تشوفك. فهمتوني الشيرات؟ la chaîne انا نعرف واحد الولد عنده مسكين، يا هلا عرفناه، ها عرفناه من عند دليلة دي زاد، كيقولوا له الياس ولا شكو الياس، هو مسكين قبايلي عنده 33 الف ولا 35 الف، مسكين ما عندهاش مسكين مشاهده كامل. حنا اللي راه ما عندناش بزاف les abonnés، ها راه يدخلوا لنا هذيك 200 personnes، 300، mais هو والو، هو مسكين عنده 120، 130، والرقم نتاع les abonnés تاوعه راه في 35. Ça veut pas dire الشيرات، حنا كيما قال لك هذوك les abonnés نبغوهم زعما يدخلوا عندنا باش يشوفوا المحتوى تاعنا، يشوفوا واش رانا نديرو، الا غلطنا يقولوا لنا غلطتوا، كيما نقولوا صح صلحوا من الغلط تاعكم، ينتقدونا. وعلى بالكم بلي الانتقاد راه مليح بزاف الشيرات، كي تشوفوا الانتقادات ما يخلعكمش، الانتقادات يعاونوكم في les chaînes. فهمتوا الشيرات؟ الانتقادات يعاونوكم في les chaînes، خلوهم ينتقدوا. هذيك راها تنتقد فيك بصح دارت لك les vues، شافتك وتعاود تدخل وتنتقدك، راها ce que فيه هنا la chaîne تاعك راها تتمشى. فهمتي يا حبيبتي؟ وهذا الافتزاز هذا اللي رانا نفتزو خواتاتنا، بالله عليكم، انا نقول لكم اختكم راهي تقولها لكم في الله، بالله عليكم بهذا الافتزاز اختي، بالله عليك بهذا الافتزاز، الافتزاز نفتزو هكا خواتاتنا في الغيبة ونجيبوا النميمة والغيبه، لا لا، وما نعرفوهاش هذيك البنت، ما نعرفوهاش هذيك المراة وين تسكن، ما نعرفوهاش حياتها، ما نعرفوش. وحنا علاش ندخلوا روحنا في حياة الناس؟ قولوا لي الشيرات، علاش بالله عليكم حنا علاش نغدو ندخلوا روحنا في حياة الناس؟ حنا عندنا la chaîne نخدموا عليها، جاو خواتاتنا زارونا مرحبا، ما جاوش خواتاتنا مرحبتين. علاش نغدو نجبدو ونغدو نسبو، نغدو نعايرو، نغدو؟ علاش بيكم هاد الشيء خوتي؟ علاش خوتي؟ انا والله لا ننظر، والله لا ننظر. Des fois كي ندخل نبغي ندخل en live هكا ونسمع هذاك السب والخطا وكل شيء، ce que في كون كاع ما نقول والو، ندخل في هذاك ال live وما نقول والو، راني شت وسمعت، راني شت وسمعت وكتبت. بالله عليكم خوتي خواتاتي، انا نحبكم في الله ونحبكم كاع نتوما الشيرات خواتاتنا. انا قلت لكم ما نندمش اللي عرفت الناس، عرفت الناس في هذا اليوتيوب بالطبع، عرفتهم، عرفت القباح وعرفت الملاح، même هذوك القباح وربي يهديهم. كاين بزاف اللي راهم تراجعوا، كانوا قباحات في اليوتيوب وعاودوا تراجعوا، والحمد لله والحمد لله خوتي. واللي بغى يطلع يطلع، واللي بغى يقعد يقعد، واللي بغى كل واحد، ما ندخلوش رواحنا خوتي في الناس، ما ندخلوا بالله عليكم، ما ندخلوش رواحنا في الناس، ما عندنا علاش ندخلوا روحنا فيهم. انتي راكي غادي ديري هذيك الفيديو باش تكلاشي انسانه، ها غادي اليوم جاو دخلوا لك 200 personnes، 300 personnes، دخلوا لك كاع 1000 personnes، غدوه خصك ديري تاني clash، و la chaîne تاعك الا قعدت هكا ب les clashs ما غاديش تطلع، ما غاديش تطلع نهائيا. غادي نهار اللي ديري clash يجوا الناس يطلعوا يشوفوك، نهار اللي ما ديريش clash غادي تبقى غير هي في بلاصتها، تي تبالك باللي طلعت. بصح عند الناس اللي عرفوا، كاين ناس اللي راهم derrière l'écran راهم يختبروا في هذوك الفيديوهات، راهم يشوفوا باللي الفيديو هذا شتا فيه، وهذا الفيديو شتا فيه، وهذا بس c'est une communauté. البنات انا نقولها لكم، انا عندي في هذا ال domaine عامين، عندي غير عامين، شفت العجب، ما نكذبش عليكم، شفت العجب في هذا ال domaine، شفت العجب، عندي عامين c'est tout. قلت لكم كنت دايرتها في 2016 وحبستها، كان عندي زعما côté هذا cause de santé، حبست la chaîne تاعي، عاود ديماريتها في 2019، عندي غير عامين شيرات، بصح شفت العجب، ما نكذبش عليكم، شفت العجب في هذا اليوتيوب. وكما قال لك واحد، شوفي الا كان ربي يعطاك يعطيك من كلش، يعطيك من الصحة، يعطيك من الرزق، يعطيك من الدريه، يعطيك انتيا بروحك ما تتصوريش هذاك الرزق كيفاش ربي جابه لك، كيفاش ربي جابه لك، و la communauté كيفاش جات عندك. هذيك la communauté جات عندك حبيبتي parce que شافتك، شافت فيك واحد الصورة، شافت فيك واحد الصورة، هذيك la communauté تبدا تجي، تبقى تدخل عندك اليوتيوب روحها، يبقى يبعثها لك، يبقى يبعث la communauté، تبقى تجي من عند اليوتيوب avec le temps، mais c'est pas tout de suite، c'est pas عندك عام عامين 3 سنين ça y est يبقوا la communauté، non، la communauté تجي روحها من بعد كي la chaîne نتاعك تتوثق، كي تتوثق وتولي ça y est ça y est راهي باينه، parce que les chaînes تاعنا على بالكم malgré يتاكتيفو بصح ما يكونوش موثقين عند اليوتيوب، لازم la chaîne تاعك تكون موثقة عند اليوتيوب، فهمتي حبيبتي؟ كي تكملي عامين 3 سنين في la chaîne تبقى بشوية بشوية تتوثق لك عند اليوتيوب. كاين بزاف الناس يقول لك لا مادام ما تاكتيفتليش، لا non، هذيك activation باش تقعدي تخلصي، تقعدي زعما يجيك الكود وتقعدي تخلصي، بصح la chaîne تاعك ما تكونش باينة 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 عند la communauté. la communauté تامي طيبي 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 مليح في اليوتيوب، à partir de 3 années 4 années عادة تبقى la chaîne تاعك تبان. هذا اللي يجهلوها الاخوة اليوتيوبرز ديال يلاه ناضوا زعما مساكن داروا اليوتيوب، هما يعتمدوا على هذاك الكود يجيهم ولا على la chaîne activée، بصح باه تكون موثوقة موثوقة عند اليوتيوب راكي موثوقه، c'est-à-dire كي تحلي la vidéo تاعك يبداو يشوفوها la communauté كاملين، يبقوا يجوا عندك la communauté روحها، كل يوم تجيك عندك خمسة ستة، كل يوم يجوا عندك les communautés d'autres زعما d'autres pays، فهمتي؟ ماشي تم la chaîne تاعك تولي زعما موثوقه، زعما راهي موثوقة عند اليوتيوب، فهمتي حبيبتي؟ كاين اللي ضاربه عامين 3 سنين و la chaîne تاعها مازال ما توثقتش عند اليوتيوب، فهمتوني؟ malgré تخلص وعندها l'activation عندها كل شيء، بصح هذه pas ماهيش موثوقه، فهمتوني؟ pas des signatures par rapport لليوتيوب. اليوتيوب لازم يدير لك واحد la signature، هذيك la signature هي اللي غادي تجيب لك après la communauté، واليوتيوب غادي يدير لك mise à jour la chaîne تاعك، تبقى كل خطره يدير لك tous les 3 mois je pense ولا tous les 4 mois يديروا لنا les mises à jour. هذيك les mises à jour علاه يديروها؟ باش من بعد la chaîne تاعك dans l'avenir غادي من بعد على عامين 3 سنين ça dépend وتتلقي واحد البرقيه تجيك من عند اليوتيوب باللي la chaîne تاعك ça y est راهي موثوقه، يلا ما فيهاش كاع beaucoup des abonnés يبقى ça y est توثقت لك la chaîne تاعك راهي موثوقة، كيما شغل une grave، voilà une grave، كيما شغل elle est gravée chez اليوتيوب، فهمتي؟ يا حنا هلا رانا درنا les chaînes تاوعنا، عندنا les codes تاوعنا، جاونا رانا نخصو، c'est-à-dire. اللي خدمتيه تخلصي عليه la fin du mois، c'est-à-dire il est pas encore كيما نقولوا elle est pas agravée عند اليوتيوب، كيما هذاك الطابع كي تطبعيه في حاجة. alors هذيك هي طابع، لازم تكون عندك طابع عند اليوتيوب، voilà باش la chaîne تاعك تبدا تطلع الروحه، تبقى تطلع الروحه، تبقي تشوفي الناس دخلوا عندك رواحهم، les abonnés يجو بلا ما تقعدي ديري لهم كيما نقولوا حاجة باش يجوك les abonnés، يبقوا يجوك les abonnés رواحهم. فهمتوني الشيرات؟ voilà اش غادي نقول لكم، ربي لا ربي، شوفوا ربي رزاق، هو اللي يرزق الناس ماشي العبد، عمر العبد ما يرزق الناس. فهمتوا الشيرات خوتي خواتاتي؟ voilà هذا الفيديو بغيت نديره معكم باش تفهموا باللي عمر ربي ما غادي يسمح فيك، عمر ربي ما غادي يتخلى على المخلوق تاعه. فهمتوا الشيرات؟ voilà ديريها زينة تلقيها زينة. voilà الشيرات نقول لكم السلام عليكم. درت معكم هذا la vidéo باش بغيت نشرب قهوة وقلت نديرها مع حباباتي هكا باش يعرفوني باللي انا ما عندي حتى حاجة في قلبي. نبغي لكم كاع تطلعوا خوتي خواتاتي، ونبغي لكم كاع الملحة، بصح ما نبغيش بنات الجزائر هكا يبقوا هكا كيما نقولوا يدابزوا ويتسابوا في les vidéos. non non، انت راكي كبيرة والكبير الله، تقعدي في مكانك. انتي تاني راكي غادي تطلعي غير بشوية بشوية والناس راها تشوف، والحمد لله الحمد لله خوتي. يلا نقول لكم السلام عليكم حتى الملتقى ان شاء الله، وراكم هنا في القلب. يلا السلام عليكم حتى الملتقى ان شاء الله.